بأبي من مات في قعر السجون، بأبي من مات في قعر السجون، وإماما قطع السم حشاه، وغريبا نعشه بين عداه، ووحيدا حارس السجن نعاه، مبعدا والأهل عنه غائبون، بأبي مضنا بسجن الأدعياء، سابلا أيد تحلت بالسخاء، مطبقا جفنا لسلطان القضاء، فارقت نور الدنا تلك العيون، بأبي من مات في قعر السجون.